يا الله، السلام عليكم. هاي للي ما عنده ذيك الامكانية القويه، يجيب تانكي، هي حفره من الوجه، ساحبه مال حقل يشد له، وغطاس جوا، وبوب مال مبردات. سويت دقمتين، هاي وحده مال water pump، هسه غطاس دي صعد مي. هاي الدقمه الثانية مال مروحة. هاي الساحبه قديمه، بها صوت. هاي البوب قصيته وحطيت الابواب وشديته من الداخل. هذا المي دي يجي بيها المي، ينزل بيها المي طبيعي. وهذا الظهر مالته. وهاي الصفحة الثالثة. الحلفة من تصير بعيدة عن المروحة تصير باردة كلش. وهذا السقف مالتها، القطعة مال وجه اللي قصيتها حطيتها على السقف وشديتها براغي، محشاية في اللين، لا تنقط مي ولا كل شيء.